Salam alaikum tout le monde. اليوم on va faire une réparation d'un téléviseur LG 32 pouces référence 32 LB 580V. téléviseur هذا صوتوا les barres de LED. Bon, ce que j'ai fait la première fois, chanter les barres de LED, ça veut dire j'ai fait une petite modification pour dépanner. En attendant, il y a des barres de LED que j'ai commandées de l'étranger. Les barres de LED هادوما هاوليك يجيو 3 barres. Chaque barre يجيو فيها 6 lampes 6 LED. chaque LED تجي فيها une loupe. La loupe هذه. Donc ce qu'on va faire, on va faire le démontage du téléviseur complet. Démonter la carcasse, نحي la carte mère, نحي كيف la dalle. ومن بعد كي نلحق la carcasse complète, ça veut dire نلحق juste les barres de LED. نحي les barres de LED القدم نعاودو نركبو هادوما جدد. وإنشالله ça va marcher. Donc on va faire le démontage تاع le téléviseur هدايا. Ça se pourrait بالك لا طولت شويه الحاله. Je vais couper la vidéo en attendant démonter le tout où je vais reprendre. نتكلوا على ربي. Bon, la carcasse رانا نحيناها. Donc هنايا هامليك les deux baffes, la carte mère, l'alimentation, la carte TECOM. Bon, ce qu'on va faire, parce que ils aiment démonter pièce par pièce, ça veut dire نبدا بلي باف نحي la carte mère, l'alimentation, la carte TECOM. ومن بعد je vais renverser le téléviseur كي نديفيسي les vis هادوما complètement باش نقدر نحي la dalle. Donc باش ما نطولش عليكم بزاف في la vidéo, je vais faire une petite pause en attendant نكمل le tout. Je vais reprendre la vidéo. Bon, راني ce que j'ai fait راني نحيت لي باف, نحيت لي فيش هادوما تاع لا كارت تيكوم, لي فيش تاع لي باف, لا فيش هادية تاع لاليمونطاسيون هدا نحيتها. نحيت كامل لي فيس لي يشدو لاليمونطاسيون, لي فيش لي نحيو لا كارت مير باش كي نحي هاد لا بياس هادية لا كارت هادي لي راهي راكوردي مع ليكرون مع لا دال, باش ما نكونش كيما يقولوا جيني, باسكو يفو نعاود نقلب لو تو. دونك سكون فا فير, اون فا اونلفي هادوما. خليت انا لي فيش هادوما اكسبري باش ما نديمونطيش لو تو. دونك اون فا اونلفي هادوما. Donc ça veut dire عندنا la partie inférieure راهي presque démontée كامل, مازالت برك لا كارت هادية. ومن بعد نقدر نقلب لو تيليفزيور باش نحي ليكرون لا دال. Donc je vais couper encore كيف la vidéo le temps de démonter. نعاود reprenez. Bon, donc le téléviseur هدايا j'ai presque démonté كامل la carcasse هادي, parce que donc يلزم نحي le cadre هدايا. Ça veut dire donc ce que je vais faire, donc نعاود نقلب le téléviseur هدايا, نقلبو. ça veut dire على الجهة التحتانية باش نقدر نكمل نديمونطي كامل لي فيس اللي كاين اوتور. وهكذا نقدر نحي لا دال, ومن بعد نحي لي فلتر اللي كاين تحتها باش نلحق لي لامب لاد هادوما. بون دوك بون لو كادر هدايا on va l'enlever.
دونك هنا سي لا بارتي لا بلو سونسيبل لا بلو ديليكات، باسكو علاش إلي قنحيو لي تخاس هادوما نجبدوهم لواحد لو سيبور لي ياكروشيهم. اون فوا ليبيري هادوما هايليك كيما هنا، هايليك هادي راني خرجتها. نزيد هادي كيف راني خرجتها. دونك صافي دير اون فوا ليبيري هادوما كاسكو جو في فير، نقدر ناكسيدي لا دار. اون فوا نديمونتي لا دار نولي نخرج ديريكتومون في لي فيلتر. بون لا دار هادية elle est très très sensible، il faut واحد يفي اتونسيون كي ديمونطيها. هايليك دركا كي ديمونطينا لا دار، هايليك هادو هما لي فيلتر. دوك يلزم نزيد نحي ان دوزيام كادر باش نخرج في لي فيلتر هادوما. اون فوا نخرج في لي فيلتر هادوما باش نلحق الليلة. بون سي دي كروشي. Bon, c'est des crochets qui sont très très sensibles. Il faut faire attention. نحيها هادي. هنا رانا في لي فيلتر. لي فيلتر هامليك. دونك هنا هامليك لي لاد. انا سكو جي في لا بروميير فوا موديفيت اون لاد هنايا و دو لاد هنايا. الله غالب باسكو لي بياس هنا في الجزائر elles sont pas disponibles. Donc ce que j'ai fait une petite modification باش ما نقعدش اون بانسون تيليفزور. ce que j'ai fait شنتيت لها اون لاد، دبرت اون لاد وزدت دبرت كيف دو لاد. لو تيليفزور يمشي بصح ماشي كيما كي تعاود له لي لاد كامل. صافي اون بار دو بار تخوا بار. دوك لو طوني نزيد نديمونطي كلش ونكملو. درك هايليك انا زدنا نحينا الكاش. درك هايليك اون بار دو بار تخوا بار. لا بار هادي لي شانتيتها وهادي كيف لي شانتيتها. دوك نزيد نديمونطي لا بار. بون ماتنون جي انلفي كامل لي 3 بار دو ليد. بون باش نحيهم شويه ديفيسيلمون باسكو لاكول تاعهم بون لاصقه فريمون في لاطول. دونك سافو دير يفوت
ماشي محسوب تفورسيهم مي تيكزارسي عليهم سيغتان بريسيون تاع باش تجبدهم. سكو جي في انا باش ديكولاو بون شوفيتهم صافو درت برك ان سيشوار فوقهم، جي باسي عليهم كاع لو تور هكذايا لو طون لي تشوفا ونحيتهم. دوكا بون لي بار دو لا جديد هادوما راهم ليك راني نحيتهم من النيلون تاعهم. دونك جو في لي فيكسي اون فوا فوار سكو سا دون. بون هما نورمالمون راهو جاو فيهم ان تروك تاع اديزيف لي كولي في لاطول هادي. بون لاطول هادي لو رول تاعها سي ان ريفروديسور، ماشي برك تشد لو تيليفيزور. هادي لو رول تاعها سي ان ريفروديسور باش ما يشوفيوش لي لومب، واش يدير البروده اللي كاين في لاطول تبعتها لهم هنايا. هادي هي. دونك اون فا مونتي لي لاد هادوما اون فا فوار سكو سا دون. بون هنا سكون راه فيه درك رانا كولي لي تخوا بار دو لاد. راني كوليت جيو بليتو راكوردي لا فيش داليمونطاسيون تاع لي 3 بار دو لاد. بون دونك شنو فافير دوك نعاودو نديرو نفس واش درنا او ديبي. ندير نحطو كاع واش نحينا او ديبي. بون هما على كل حال عندهم شيما يتبعوه سي يا با دو مويان كيفاش تغلب. بون لو تيليفيزور هاوليك ابري المونتاج تاع لي بار دو لاد هدا انستاليتو. بون في الاول ليماج اليتي ان بو فلو باسكو لا تريس ما ركبتهاش مليح. فينالمون عاود فتحتو اون دوزيام فوا عاود ركبت لا تريس بيان الحمد لله. فوالا شكو صابون لي بار دو لاد هادوما صافا كوتي 3000 دينار بعتوهم لي من هيك عند الجي قالوا لي يحسبوهم لي 1,250,000. دونك شوفوا لا ديفيرونس. ان بتي بريكولاج واحد يكون يسلكها برك شويه. السلام عليكم، ا بيانتو ان شاء الله.